لو طالعين على الفوقاني. هون غرفة شايفين حبايب قلبي شو كثير كبيرة. صباح الخير حبايب قلبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. ورجعت لكم فيديو جديد و vlog جديد مثل ما تكونوا شايفين بعنوان الفيديو. يا جماعة الخير رح اخذكم اليوم جولة كثير حلوة معي. لكل حدا مشاهد لاول مرة اشتركوا بالقناة وزر الجرس طبعا like حتى يوصلكم كل شيء جديد، وصحكم تفوتوا اي دقيقة بهذا الفيديو. يا جماعة الخير رح يصير في شغلات كثير حلوة، تابعوني من اول فيديو لاخر فيديو. ويلا حتى نبلش الجولة. المفروض هلا يا جماعة الخير لانه الساعة 7 الصبح وعندنا سفر 4 ساعات، فراح يصير في شغلات كثير حلوة. طبعا انا هلا معي 14 صاحب عم يستنوني هلا يا جماعة الخير، المفروض اني رايح لعندهم. مثل ما تكونوا شايفين محمل شناتي. جولتنا بشكل عام اليوم حتكون كثير ممتعة ورحلتنا حتكون كثير حلوة، فلا تفوتوا اي دقيقة بهذا الفيديو يا حبايب قلبي. لكل حدا لسه ما انضم لعيلتي، شو مستنيين؟ انضموا لعيلتي يا جماعة الخير لحتى عيلتنا تكبر. ويلا حبايب قلبي لحتى نبلش جولتنا. فوز عم يستنى باقي الشباب لحتى نحمل. الله حيو الشباب، عبود الله حيو. كلياتهم جمعوا يا جماعة الخير، وراح نتحرك وراح اترككم مع الطريق شوي، خليكم معي. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. Water's getting deep now, water's getting deep now. Follow me around, yeah. Can you lock me down? هون يا حبايب قلبي بنكون وصلنا الحمد لله على السلامة بعد معاناة 4 ساعات سفر. طبعا وصلنا على المكان الجميل هذا، شوف بسم الله ما شاء الله صارت وراي البوابة. طبعا هلا متواجد بمزرعة ما تكونوا شايفين. أنا حاليا هلا موجود بمزرعة كتير كبيرة. Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. شوفوا ما شاء الله يا حبايب قلبي، شوفوا اللهم صل على النبي تبارك الرحمن. ما شاء الله. طبعا هذا المكان يا جماعة الخير اللي أنا متواجد فيه اسمه ريف الأوروبي، متواجد على طريق القاهرة الصحراوي. طبعا ريف الأوروبي منطقة كلياتها مزارع وفلل. طبعا احنا مستأجرين باص مثل ما انكم شايفين معنا ليوم كامل. شوفوا ما شاء الله، اللهم صل على النبي، شوفوا الأجواء يا حبايب قلبي، شوفوا. هلا حاخذكم فرجيكم تفاصيل الفيلا كلياتها بالكامل من جوا، خليكم معي ولا تفوتوا اي دقيقة من الفيديو. يلا حبايب قلبي حتى فرجيكم الفيلا كلياتها بالكامل من جوا. Keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Yeah, yeah, give me your love, yeah, yeah. طبعا هي فتنا على الفيلا حبايب قلبي، مثل ما لكم شايفين هي صاير في طابق دوبلكس لفوق مثل ما لكم شايفين يا حبايب قلبي. وهي على يسارنا طبعا الصالون، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن مكبر الصالون صاير كتير كبير ما شاء الله. هون في شاشة وكنبايات مثل ما لكم شايفين، وهي بوابة تانية بتطلعنا على الجنينة. وهي طبعا الصالون بالكامل مثل ما لكم شايفين. حاخدكم بقى على الغرف اللي متواجدة بالفيلا كلياتها بالكامل، وحاخدكم كمان فرجيكم المطبخ والحمامات المتواجدة بالفيلا، خليكم معي. في هون سفرة مثل ما انكم شايفين يا حبايب قلبي. طبعا هون المكان المنظر اللي كتير حلو، هلا حفرجيكم اياه، هلا بدي ارجع عليه. وهلا بقى في هون حمام مثل ما انكم شايفين، وصاير على يسارنا في مطبخ. وهلا بقى رح فرجيكم الغرفة اللي متواجدة بالطابق التحتاني. هي في هون حوض، حمام مسكر. طبعا هلا فايتين على الغرفة مثل ما لكم شايفين، هاي هي الغرفة متواجدة بالطابق التحتاني. هلا طالعين على الفوقاني يا حبايب قلبي، راح فرجيكم كل الغرف اللي متواجدة بالطابق الفوقاني، خليكم معي. راح فرجيكم الغرف اللي صايرة بالطابق الفوقاني كلياتها. طبعا هي الطرقة حبايب قلبي مثل ما لكم شايفين صاير على يساري في برندة، وعلى يميني هون في غرفة رح ارجع لكم عليها. مثل ما لكم شايفين هون طبعا في صالون صغير وفي حوض حنفية مثل ما لكم شايفين. وهلا راح نفوت على الغرفة. شوفوا ما شاء الله، طبعا هون في تخت وفي برندة، في برندة تانية. طبعا هلا حافرجيكم اطلالة مثل ما لكم شايفين. شوفوا ما شاء الله الاطلالة، شايفين شايفين حبايب قلبي. طبعا هاي المسبح وهي الشباب تحت، الله حيا ابو. طبعا هي الفيلا بالكامل مثل ما لكم شايفين، بسم الله وما شاء الله. اعطونا رايكم وتقييمكم بالاطلالة الجميلة هي. وهي الشواية هون مثل ما لكم شايفين يا حبايب قلبي، اي حدا جايب اكل حي بيشوي، طبعا بيشوي هون. في قعدات تحت هون مثل ما لكم شايفين. اخذكم على غرفة تانية حبايب قلبي، خليكم معي. طبعا هون في غرفة كتير مميزة ما شاء الله. شوفوا حبايب قلبي صاير في تخت هون، وهون في برندة كتير كبيرة. فرجيكم اطلالة من فوق. شوفوا شوفوا ما شاء الله ما اكبر هالبرندة، شايفين يا حبايب قلبي؟ شوفوا على اطلالي، اللهم صل على النبي، بسم الله وما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا شوفوا، شايفين حبايب قلبي؟ طبعا هون عاملين ملعب كتير مميز، كرة طايرة مثل ما لكم شايفين، وحاطين مرجوحة. شوفوا ما شاء الله. وهي المسبح، وهي إطلالة الفيلا من ورا مثل ما لكم شايفين. طبعا هون بنفوت يا حبايب قلبي في حمام مثل ما لكم شايفين. شوفوا هي حوض وهي بانيو، هون في شبابيك وسخان مهتمين. طبعا طبعا هون حاطين خزانة، اي حدا حابب يحط مستلزماته واغراضه بامكانه انه يحط بالخزانة هون مثل ما لكم شايفين. طبعا بتحط كل مستلزماتك فيها او اغراض. فين تعرفوا حبايب قلبي شو السعر اليوم بهالفيلا هاي؟ خليكم معي للاخر. وهلا راح فرجيكم بعض اطلالة من تحت، وراح فرجيكم كمان هلا في غرفتين راح فرجيكم اياهم، واخذكم بقى على تفاصيل الفيلا كلها بالكامل من تحت. خليكم معي يا حبايب قلبي. لو في حدا مشاهدين اول مرة اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس تعملوا like تصلكم كل شيء جديد. ويلا حتى نكفي جولتنا. طبعا هاي البرندة الثانية يا حبايب قلبي، شوفوا الاطلالة ما شاء الله ما احلاها. هاي المسبح مثل ما لكم شايفين. هاي بقى حبايب قلبي اخر غرفة حاخذكم عليها. تعالوا بعدين رح ننزل بقى نشوف الجنينة والمسبح والاجواء تحت. يلا. في هون غرفة مثل ما لكم شايفين يا حبايب قلبي. شوفوا شوفوا ما شاء الله. شوفوا في هون برندة مثل ما لكم شايفين كمان. وهي إطلالة الفيلا، هي مدخل الفيلا طبعا وإطلالتها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. يا جماعة يا حبايب قلبي، والله هيك تقبل طاعتكم يا رب، ربي يسعد لي قلبكم يا رب يا أحلى متابعين بالدنيا. طبعا احنا اليوم جمعة، وهي صورت لكم الفيلا بالكامل من تحت ومن فوق، لكم التفاصيل بالكامل. هلا بقى حاخذكم لتحت على الجنينة وعلى المسبح، خليكم معي لحتى اصور لكم الاجواء تحت. يلا تعالوا معي. هلا نزلنا لتحت، لهون بقى بيبدأ الجمال الطبيعي. تعالوا لحتى نشوف. فرجيكم الشواية، الحجر اللي عاملينها بالمزرعة كثير مميزة. تعالوا. طبعا ميزة المسبح يا جماعة الخير ماله غميق كتير. شوفوا يا حبايبي، شوفوا. طبعا عاملين هون مثل كرة السلة، حاطين بطيختين. فاوري حبيب قلبي. طبعا في بظهر هذا السور طبعا في كمان مزرعة. شكري الغالي، الله يعطيك العافية حبيب القلب، أحلى معلم. عم يشوي دجاج شكري، الله يعطيك العافية يا باشا. قوم على منطقة الألعاب، تعالوا يا حبايب قلبي. بوابة هون تانية للمزرعة، شوفوا يا حبايب قلبي، شوفوا. طبعا هي إنارة، طبعا شوفوا ما شاء الله، شايفين هي الفيلا من تحت. طبعا هون في كراسي، حبيت تقعد انتو ورفقاتك على الطاولات هون، تشرب لك نفس ارجيلة، تلعبوا بردية شدة، بامكانكم انكم تقعدوا هون تشربوا احلى نفس ارجيلة وتلعبوا احلى بردية شدة. شايفين؟ طب اجوا مستعجلين ما شاء الله، دغري غيروا ونزلوا دغري على المسبح. انا بعدني ما غيرت وما سويت اي شيء. طبعا انا هلا عم صور لكم الفيلا بالكامل والمزرعة بالكامل، بعدين بقى حاطلع غير اواعي لحتى استمتع بالاجواء مع اصدقائي. فشوفوا ما شاء الله الحديقة اللي وراي منظفة، شايفين؟ شوفوا. هلا حاخدكم بقى فرجيكم الشباب شو عم يلعبوا، تعالوا معي. الشباب عاملين حرب على الطابق. هاي الحديقة تميز الجنينة، ما لكم شايفين الحديقة في مرجوحة، تقعد انت جاي انت وعائلتك او جاي انت واصدقائك او جاي انت وبيت حماك متجوز، بكير وعريس معلم، تجي بتقضي احلى جو هون. هون لانه الحديقة صاير فيها شبكات مثل ما لكم شايفين، عاملين مثل ملعب الطابة هون، حتلعب فوتبول، تقضي كذا، بتلعب انت واصدقائك. تعالوا بقى حتى افرجيكم كمان الديكورات تبعت المزرعة. عاملين هون فيشة وعاملين بلياردو، تعالوا حتى افرجيكم. طبعا هن عاملين كل غرفة، حاطين كل لعبة بغرفة. حفرجيكم بقى طاولة البلياردو هلا والفيش. طبعا هي الغرف اللي هون، شوفوا حبايب قلبي، شوفوا هي فيشة، تتذكروها هي الفيشة حبايب قلبي، هي الفيشة حبايب قلبي. وهي هون غرفة البلياردو. شوفوا حتى حاطينلكم طاولة بلياردو ومهتمين كتير بالتفاصيل والديكورات. ما شاء الله. راح اطلع اخذ دش سريع يا جماعة الخير وغير اوعية حتى استمتع مع اصدقائي بالاجواء، وشوفكم بعد شوي ان شاء الله. تعطيكم تفاصيل بالكامل والاسعار المزارع المتواجدة بالمنطقة اللي انا قاعد فيها بالكامل. غير وارجعكم يا حبايبي، خليكم معي. رجعت لكم يا غوالي. طبعا غيرت اواعي لحتى انزل مع الشباب. عملت فنجان قهوة، رح نقعد على الطاولة هي، طاولة جميلة. أحلى شباب والله. طبعا يا حبايب قلبي هون أسعار الفلل أو المزارع بشكل عام. طبعا بيتراوح من 3000 جنيه يا حبايب قلبي ل 4000 جنيه. طبعا هي المزرعة اللي انا اخذها انا والشباب طبعا اجارها باليوم 3500 جنيه، يعني 100 دولار، مقارب ل 100 دولار يا شباب. طبعا مكان جميل واطلالة حلوة، ومكان يستحق، يعني يستحق انه يندفع فيه 100 دولار. طبعا كل ما كنتوا كترة كل ما كانت احلى، وفرتوا على حالكم. يعني نحن جايين 15 واحد يا شباب. هلا بالليل طبعا يا جماعة الخير مثل ما قلت لكم الصبح، طبعا متعنا الصبح، قضينا يوم كتير حلو. ويا شباب رح لكم قديش كلفتنا الطلعة كلها بالكامل. طبعا كل واحد، نحن 15 واحد، كل واحد طلع عليه 20 دولار. طبعا اكلين شاربين نايمين بمواصلاتنا بكل شيء، كل شيء يا جماعة الخير. طبعا يعني كل واحد كلفه 20 دولار. كل ما كنتوا كترة اكتر كل ما وفرتوا اكتر طبعا بالمصاريف، وكل ما كانت احسن بالنسبة لكم اذا حابين انكم تاخذوا مزرعة او حابين انكم تاخذوا فيلا. فبنصح اي حدا بصراحة يستأجر فيلا ومزرعة، حابب انت واصدقائك تقضي يوم حلو، بكل بساطة بتجي بتقضي يوم ب100 دولار، بمواصلاتك بأكلك بشربك طبعا كمان 200 دولار، يعني 300 دولار بيطلع 15 شخص. طبعا احنا طالعين 15 شخص. ماشي حبايب قلبي، ما تفكروا بأي شيء والله العظيم، يعني البسط انك تجي تقضي يوم او يومين مع رفقاتك وتتبسط فيهم وتروق فيهم بالدنيا كلها. يعني يا حبايب قلبي شوفوا ما شاء الله على الاجواء. بصراحة انا واحنا والله العظيم كتير انبسطنا الحمد لله، وقضينا كتير اليوم، يعني اليوم كان احلى يوم قضيناه بصراحة مع بعض. والجمعة حلوة والصحبة حلوة طبعا يا جماعة الخير، واللمة بشكل عام حلوة. فالواحد لما بيجتمع مع أصدقائه أو أقاربه أو حدا بيحبه ما بيحس أبدا بالأجواء ولا بيحس بأي شيء ولا حتى بيفكر بأي شيء. طبعا بينسى الدنيا كلياتها وبيهتم بس إنه هو يسعد حاله ويبسط حاله. فالله يسعدكم يا رب، وربي يكرمكم ويوفقكم يا جماعة الخير. هلا الشباب سهرانين طبعا، ما في حدا رضيان انه ينام، مو هين عليهم يتركوا الاجواء الحلوة هي طبعا. بس انا بصراحة كتير تعبت، فانا رح اطلع اريح شوي وبشوفكم الصبح ان شاء الله لحتى نستودعكم الصبح في هالمكان الجميل هذا. طبعا انا هلا طالع اريح شوي وبشوفكم بكرة الصبح ان شاء الله. فمثل ما قلت لكم، هي التكلفة طبعا كلها 300 دولار، على المصري يعني بيطلع 9000 جنيه. فإن شاء الله رب يكون عجبكم الفيديو، واستنوا إن شاء الله بكرة رح أختم لكم الفيديو بإطلالة الجميلة هي الساعة 7 الصبح. صباح الخير حبايب قلبي. طبعا احنا هلا الساعة 7 الصبح، المفروض اني سويت انا هلا فنجان قهوة ورح نستودع بقى اليوم المكان الجميل. طبعا فايقين قبل بساعتين حتى نظبط امورنا ونظبط اغراضنا ونغادر هالمكان. إن شاء الله رب يكون عجبكم الفيديو حبايب قلبي، ولكل حدا مشاهدني أول مرة أتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك حتى يوصلكم كل شي جديد. أنا فراس القسطي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضلوا يا غوالي. وهي كانت جولتنا بالمزرعة والفيلا.